ازيكم عاملين ايه؟ فيديو النهارده هيتكلم عن ازاي اقدر احل التكست. كان في مشكلة كبيرة جدا في التكست وازاي نقدر نحلها. لو اتفرجتوا على الفيديو ده هتفهموا ازاي نقدر نحلها بطرق سهلة وبسيطة جدا. اهم حاجة ما ننساش اشتركوا في القناة وياريت شير لي الفيديو علشان الناس اللي عندها مشكلة في التكست من النهاردة مش هيبقى فيه مشكلة. Tout d'abord, comment on peut lire un texte? Comment on peut répondre aux questions? ازاي هنقدر نقرا تكست وازاي هنقدر نجاوب على الأسئلة بتاعتها. هناخد الأول كيستيون، لازم نحفظهم الكيستيون دول وهنطبقهم على أي تكست هتقابلنا في أي امتحان، في أي تكست بتقابلنا، حتى لو في الإيكول احنا وبنحلها لازم نبقى معانا الكيستيون دي. كيستيون كون يعني متى، و او يعني أين، وكي يعني من، وكاسكيليا يعني ايه اللي بيجرى. او كيستيون تانية كاسكيل في، هو بيعمل ايه او هي بتعمل ايه او هم بيعملوا ايه. واخر كيستيون هي سنتيمون، يا ترى ايه الاحساس اللي حاسين بيه في اخر التكست الابطال دول. كل ما يجي تكست لازم الكيستيون دي ابقى حافظاها واطبقها على التكست. تعالوا ناخد تكست ونطبق الكيستيون دي عليها. التكست بتاعتنا النهارده باسم مينو اي ليفير. تعالوا نقرا مع بعض واحده واحده. مينو est un bébé chaton gris qui a perdu sa maman. وطبعا زي ما أخدنا الفيديو بتاع البونكتواسيون، لما يكون في بوان بقف واخد نفسي وبعدين ابتدي أقرأ تاني. طبعا بعد البوان بيبقى فيه ماجيسكول. تري بيان، أنا سامعة في ناس متابعاني وبتقول إن بعد البوان في ماجيسكول. طيب أول جزء، أنا طبعا في الامتحان في أوقات كتيرة بتقابلني كلمات أنا ببقى مش فاهماها. الكلمات اللي أنا مش فاهماها مش شرط أقف عندها، لازم أقرأ إيه اللي وراها وأنا هفهم المعنى بعد كده كله على بعضه. إيه؟ Il n'a pas de maison. Il n'a pas de famille. Il vit dans la rue toute seule. تعالوا نترجم مع بعض أول سطرين. مينو ده اسم اللي شاتون يعني قطة صغيرة، لونها جري، هو هنا قايل جري اللي هو لونها. qui a perdu sa maman يعني تاهت من مامتها. il n'a pas de maison، وطبعا عشان تاهت من مامتها ما عندهاش maison بيت. il n'a pas de famille، ما عندهاش عائلة، وكانت بتعيش في الشارع لوحدها. il vit dans la rue toute seule. أول حاجة بعملها بفتكر كيستيون بتاعتي، كان أول كيستيون كان فيها إيه؟ كان. طب هنا هو قايل حاجة عن الوقت؟ لا، هو لسه ما قالش حاجة عن الوقت، يبقى هكتب الكيستيون دي على جنب واسيبها فاضية، لسه مش هجاوبها دلوقتي. طيب هو هنا بعد الكيستيون كان في او. طيب او دي متجاوب عليها هنا في السطرين دول؟ فعلا متجاوب عليها، مكتوب il vit dans la rue toute seule، يعني هو كان عايش فين؟ dans la rue. قدامنا كمان دلوقتي الكيستيون تاني. كان سيبناه فاضي هنجاوب عليه، او جاوبنا على أول جزء فيه. طيب كي، وبعد كده كاسكيليا أو كاسكيل في. يلا نرجع للتكست ونشوف. كي، مين اللي بيتكلم هنا أو بيتكلم على مين هنا؟ مينو. تري بيان، مينو. بنتكلم في القطعة اللي فاتت دي على مينو، ان بيبي شاتون.
يبقى أول واحد هكتبه في كي هو مين؟ très bien مينو. تعالوا نقرا بعد كده ونكمل. dehors dans la rue وبيأكد هنا على المكان dans la rue c'est l'hiver. أول حاجة لازم نكتبها هنا c'est l'hiver. الإجابة بتاعت question quand متى. الأحداث اللي موجودة دي بتدور إمتى؟ بتحصل إمتى؟ أكيد هيقول لي على وقت، يا إما هيقول لي وقت بالساعة، لا إما هيقول لي يذكر مثلا فصل من فصول السنة، يوم من أيام الأسبوع. كل ده بيخص الوقت. وطبعا أي شخص قدامي هيتكلم عليه هيبقى تبع question qui، هكتبه في qui. d'accord. et la vie de Minou est difficile. العيشة كانت بتاعت مينو القط مينو، كانت عيشته difficile صعبة. ممكن أنا مش فاهمة difficile هعديها، مش لازم أقف عند كل كلمة أنا مش فاهماها. احنا قلنا هنفهم المعنى ككل مش كلمة كلمة. il fait très froid. وطبعا علشان c'est l'hiver أكيد هيبقى il fait très froid. وكل ده هو بيتكلم على الوقت. الوقت كان قد إيه صعب، وكمان بيوصف الوقت إنه كان برد. et il pleut وكانت بتمطر. le vent couche les oreilles du petit chaton et la neige lui fait mal aux pattes. علشان الهواء كان شديد جدا، فكان دايما بيغطي كانت ودان القط كانت دايما جاية على وشه، يعني دايما كده من كتر الهواء ما هو شديد. ودان القط كانت مش طبيعية، كانت دايما جاية على وشه. وكمان لانيج يعني التلج كان بيضايقه في رجله، كان تعب له رجله. lui fait mal aux pattes. وبات هنا يعني رجل وبات هنا بمعنى كلمة رجل الحيوان. هي رجل الحيوان بتبقى اسمها بات. طيب تعالوا نترجم بعد كده الجزء اللي بعده. et quand une voiture passe dans une grande flaque d'eau sale, elle éclabousse le chaton qui, mouillé de la tête aux pieds, tremble de froid. معناه الجزء ده معناه إن أي عربية بتعدي في مية موجودة في الشارع، أي مية مش نظيفة، كانت بتغرق القط ده. وهنا elle éclabousse، elle دي عايدة على مين؟ البرونوم بيرسونيل اللي هنا عايد على une voiture. بدل ما بيكرر كلمة une voiture تاني بيقول elle. داكور. وكانت أي عربية بتعدي كانت بتغرقه مية. qui mouillé de la tête aux pieds، كان بيتبل من راسه لرجليه. tremble de froid يعني كان بيترعش من البرد. كل ده احنا لسه بنتكلم على مين؟ على مينو. لازم افكر نفسي كل شوية. يعني انا جاوبت على كيستيون كي وكان وأو. في كيستيون كي انا قلت مينو، وأو كان دون لا رue، وكان كان في ليفير. بعد كده كيستيون كاسكيليا. تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل. ce matin comme tous les matins Minou n'a pas mangé. مينو crie-t-il. كان دايما كل يوم الصبح مش بياكل، وزي النهاردة كان زي أي يوم هو ما أكلش وكان بيصرخ طبعا من جوع، كان جعان جدا. سودا، وهنا هتبتدي الأحداث تتغير أول ما يجيب لي كلمة سودا أو توتاكو، معنى كده إن في حدث جاي جديد لازم أخد بالي منه. سودا un petit garçon passe sur le trottoir. في شخص دخل جديد في القصة هو. un petit garçon يعني طفل صغير عدى على الرصيف.
juste à côté du chaton. بالضبط بالقرب من القط الصغير. Le garçon s'arrête et se penche sur Minou. الطفل الصغير ده وقف وقرب من مينو. se penche يعني معناها وطى وقعد جنبه. ما ننساش هنزود في كيستيون كي البطل اللي طلع معانا جديد دلوقتي اللي هو un petit garçon. يبقى تحت كلمة كي هجري بسرعة واكتب un petit garçon. ده بطل ظهر جديد معانا في القصة. وابتديت ان انا افهم وهبتدي اجاوب على كيستيون كاسكيليا. ايه اللي بيجرى؟ ايه اللي بيجرى؟ Le garçon s'arrête et se penche sur Minou. الجارسون وقف ونزل قعد جنب مينو أو وطى جنب مينو. Pauvre petit chaton, lui dit-il. يعني يا قط يا صغير يا مسكين. Tu as froid? Tu as faim? Je vais t'emmener chez moi. ابتدت الأحداث تتغير هنا. هو اتكلم معاه وقال له يا قط يا ضعيف أو يا فقير، أنت بردان، أنت جعان، أنا هصطحبك معايا. Je vais t'emmener chez moi يعني هصطحبك معايا. Tu verras dans ma maison, tu seras heureux. كل ده هو بيتكلم مع القط وبيقول له هاخدك معايا البيت. فين هياخده معاه؟ البيت dans ma maison. يبقى الأحداث هتبتدي تتغير من la rue هيخش هيبقى dans la maison. Tu seras heureux هتبقى heureux. وهنا نتكلم على جزء من السنتيمون، يبقى هنكتب في السنتيمون heureux. وهنكتب في كاسكيليا هنكتب فيها ايه؟ le garçon s'arrête se penche. ابتديت ان انا افهم دلوقتي هجاوب عليها ازاي. ان الجارسون ده va mener le chat à sa maison. ابتدى ان هو هياخده معاه البيت. الجزء اللي بعد كده et à partir de ce jour-là la vie de Minou a complètement changé. ابتداء من اليوم ده الحياة بتاعت مينو complètement changé اتغيرت تماما. Il passe ses journées dans le salon bien au chaud devant la cheminée. ابتدى انه يعدي يومه طول النهار في الصالون، يعني ده دخل خلاص في البيت dans la maison. وكمان حاسس بالدفء، بقى يحس بالدفء بالقرب من ايه؟ la cheminée دفاية. À l'heure du repas on lui sert du poisson ou de délicieuses croquettes de viande et plusieurs fois par jour. ابتدى انه في ساعة الغبا، في ساعة الأكل بيتقدم له الحاجات اللي هو بيحبها أو بيفضلها، اللي هي البواسون السمك، وكمان قطع من اللحم صغيرة، وكانت بتتقدم له plusieurs fois par jour مرات كتيرة خلال اليوم. Il boit de grandes bols de lait chaud. بيشرب لبن دافي. Et quand tombe la nuit وفي المساء Minou s'installe dans son panier. كان في المساء بيعمل ايه؟ بيقعد في الباني بتاعه. الباني هنا بمعنى السبت بتاعه. Se couvre avec une grosse couverture de laine et pose sa tête sur un oreiller parfumé. Quelle vie de prince! D'accord؟ تعالوا نترجم الأول الجزء ده. إنه في الآخر بقى يقعد في السبت بتاعه وبيتغطى بغطا تقيل من اللين يعني الصوف، وبيحط راسه على زي مخدة صغيرة معطرة. كيل في دو برنس بيوصف ان الحياة بتاعته اتغيرت كأنه بقى برنس أمير. دكار احنا كده عرفنا نجاوب على
الكيستيونات كلها اللي احنا حطيناها في الأول. عرفنا مين الأشخاص اللي موجودين، مينو بيتي جارسون. عرفنا كان في ليفير، و كان عندنا مكانين في القصة، الأولاني dans la rue والتاني dans la maison du petit garçon. وبعد كده qu'est-ce qu'il fait؟ le garçon va mener le chat à la maison. يعني الجرسون اصطحب الشا دي أو الشاتون ده للبيت معاه. وآخر سؤال كان السنتيمون كان هو إيه؟ heureux. القط كان heureux، يعني موجودة في القطعة heureux، يعني كان سعيد، كان مبسوط، حياته اتبدلت تماما. لو احنا طبقنا كل الكلام ده على اي تكست طبق فيها الكلام دوت زي ما قلت لكم، هتبقى بالنسبه لنا سهله جدا، وهعرف اجاوب على اي كيستيون هتقابلني في التكست دي. اتمنى يكون بسطنا كده التكست وعرفنا ازاي نحلها. واتمنى ما تنسوش شير للفيديو علشان يبقى في ناس كتيرة اتحلت المشكلة بتاعت التكست ويعرفوا يحلوها. لو مشينا بالخطوات دي اكيد هتبقى سهلة جدا جدا علينا. وما ننساش الكيستيون دي لازم تتحفظ عشان تتطبق على اي تكست تقابلنا، هتبقى سهلة جدا. ويا رب اكون قدرت اساعدكم في موضوع التكست دوت، عشان في ناس كتيرة بعتت لي ان في مشكلة في التكست عندهم. ما تنسوش شير الفيديو واشتراك في القناة. باي باي.